السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ المهم احبابي، بغيت نشارك معكم واحد الطويجين بالدجاج وبطاطا فريت. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ خوتي المغاربه، العائله. المهم احبابي، غندير واحد الطويجين حبيت نشاركو معكم الوليدات. هانتوما معايا، انا قرطت البصله. هاد الطويجين غنديرو غير بالبصله والبطاطا فريت. هانتوما احبابي، هما حبابي الطويجين. هانتوما قرط البصيله، ودابا غنقرط الثومه. المهم احبابي، نقيو التويمه ديالنا. كاين اللي كيحكها، كاين اللي كيقردها على حساب. قرط التويمه راه كتذوب في الطاجين. هانتوما طار لي واحد الطريف. هانتوما حبابي، درت جوج ريوسه ديال الثومه كبار مع بصيلات دواور. هانتوما التويمه ديالنا ها هي حبابي. دابا نجبد ميكه تاع الدجاج باش نحطها في الطاجين، نشعل على الطويجين. هانتوما معايا حبابي. المهم حبابي، غنقرض واحد شوية القزبر ومعدنوس فوق الدجاج ديالنا على بصيله. هانتوما حبابي، دابا حبابي غندير واحد شوية البزار. ندير سكنجبير، شوية مليحة، دامت الخرقوم حتى الاخر ونديرها بما تقلى ونديرها. هانتوما حبابي الطويجين ديالنا. هانتوما دابا غنردو يتشحر وانتم معانا. المهم احبابي، دابا درت فيه العطريه، درت فيه الزويته، درت البصيلات، الثومه، درت الدجاج اللي غيقد الدراري. ودابا احبابي غنغطي عليه ونخليه يتشحر بشوية عليه. هانتوما معانا. المهم احبابي، هو الطاجين طاب، هاد الدجاج كلشي طاب. ودابا غنخلي ليه شوية البطاطا فريت وانتم معانا. احبابي سالينا الطويجين ديالنا ها هو، ودرت عويصير انا والدراري وخبيز اللي قسم الله. وها هو الطويجين ديالنا حبابي. او الدخان، هانتوما حبابي كي جا. هانتوما ايوا هادشي اللي قسم الله حبابي، قلت نشاركو معاكم. المهم حبابي ما تنساوش ديروا like واشتراك و commentaire زوين بحال وجوهكم وشجعونا. وهادشي اللي كاين حبابي، حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. بسلامه حبابي.